قبل ما يتلعب الماتش بساعة كنت نهضر معاه، قال لي راني في الصطاد، راني هادي، راني هادي، يا الاخر هو وخوه قبضوه نهار à l'avance كيما يقولوا، قبضوه بلا 4 في الليل. جويت نقول لك بالك نقول لك 10 تاع الليل كان هو كارين تما دار مع خوه والاخر، صدموا ليه للدار اداوة. هذيك الليلة كيما يقولوا قعدت ما واحد ما على بالو، بصح غدوه من ذاك عرفنا وين راه وعرفنا كيفاش نتصلوا به، واتصلنا بالوزير شباب والرياضة سي وليد صادي. انا اتصلت به شخصيا، كي شاف عيط لي قال لي دوك نشوف واش كاين ونعاود لك. كيما كان الحال واحد 2 سوايع هكذاك عاود لي مسيو وليد صادي رئيس الاتحاديه، قال لي دوك انا درنا الاجراءات وكذا، قال لي على الساعة ان شاء الله وليدك يكون برا. قلت له هيا صح. وكيما كان الحال على ساعه، ساعة ونص عيط لي وليدي، قال لي يا ودي مطلقوني. قلت له الحمد لله. قال لي يا بابا راني رايح لكازابلانكا، قال لي نشوف شنو واش ندير وكذا باش نجي للجزائر. هذه هي الهضرة اللي هضرها لي. Après نقول لك واحد 2 سوايع 3 نعيط له في التليفون ما يرفدش، نعيط له نعيط له نعيط له ما كاش. اتصلت بخوه قلت له واش؟ قال لي ولا خويا وعاودوا شدوه عاودوا جابوه. قلت له كيفاش جابوه؟ قال لي يا ودي هم عيطوا لنا في الطريق قالوا له روح نعطيك واحد الورقة تمشي بها باش كي تخرج من ال territoire تاع المغرب واحد ما يأذيك. قال لي هذه هي الهضرة اللي قالوا، قال لي دخل تما ما زادش.